2019. L'insta انا رحت خربت فيه، حبيت ن design نحي لي كنت ما نعرفش، كنت m'abonner 7000 وانا m'abonner 8. كي وليت معروف وكذا منا وليت ن désabonner شوية هذوك القوار اللي ما يعرفونيش، ما يعرفوش لغتي، واش ندير بهم الزبير؟ désabonner راح les comptes. اندونيسيا هذوك اللي تبعث لهم invitation بعد كاع. هذوك يبني فاميلتو. حطبه يبني دار تحت الارض، تدخل هذوك les Indonésiens هذوك كنت désabonner. غلط فت les limites، والتيك توك راح لي واحد بزاف كي بحال كسرت كسرت كسرت، نحاوه لي complet، حليت لك واحد اخر ما في 250 K. الله يبارك. صرات ولا ما صراتش تلاقيت بشخصية فنية تعرفها من قبل ولكن تكبرت عليك في هذيك اللحظة؟ تلاقيت مع عمي صالح تصور معايا، عمي صالح bon بليد حومه. تلاقيت مع مراد خان تصور معايا وضحك ولعب معايا، اسلام بوختاش، جميع اللي نتلاقى به يحل يديه ويعنقني ويعرفوني. وعندي les fans تاعي ممثلين منهم par exemple مروان قروابي يحبني يموت عليا. نحيوه بالمناسبة. نحيوه بالمناسبه. جليل باليرمو فاني من les super fans تاعي. لا لا كاع بالقدر، ما كاش واحد تلاقيت به دار هكا ولا. هي كاينه غلطه يديروها، كاين ناس بزاف يتحمسوا، كاين وين يكون يحب شخصية يحبها بزاف كي يشوفها قدامه يدير واحد les réactions شغل كيما نقولوا بلا ما يجيب روحه خبر، وهذيك الشخصية تتهيقل، بالك ما يكونش في قوسطو، بالك مخلطها مع مرته، بالك ضربته بنشاف على الوجه، خرج عليا، يجي يقابل واحد يقول له اوه فلان، يقول له بعدني. شغل كيما يعني ربما لانه لانه.